السلام عليكم، مرحبا بكم في بودكاست ازيرو. احنا هنا مع انس كره بالدارجه، مرحبا بك. مرحبا بك الجنة خويا نسيم. وايوب. مرحبا. رفيق الدرب. مرحبا با نسيم، انس. هو رفيق الدرب، انا تلاقى معايا دايز. كتجي وكتمشي. راه رفيق الزنقه. كتجي. انت وراه في الزنقه. كتجي وكتمشي، ما كتبقاش عندك الوقت باش تولي رفيق. والله يطول في هاد المجال. ان شاء الله يا ربي، امين. نجبدوها حتى الاخر. حنا اليوم في village عين وين كانت اجواء كبيره. حضرتي انت البارح ايوب، كي جاتك اجواء؟ اجواء زوينة هنايا. كتعرف هنا باش كتجمع الاجيال كامله، كتجمع، كتكون مزيان ان يتجمعوا بزاف ديال les générations. واللي جميل البارح هو انك كتلقى مثلا البارح كاين اللي جاي كيتفرج، كاين الصحافي جاي عنده تغطيه، كاين sécurité، كاين كل واحد شنو كيدير، وكل شيء شنو القاسم مشترك، وانا كلشي كيتسنى changement في الماتش، كيتسنى البيت. يعني انت راه خدام و même temps كتسنى الماتش، حيت مع كيصفر l'arbitre كيولي كل شيء focusé على المنتخب الوطني المغربي من ال groupe حتى اخر متفرج. بصراحة اجواء زوينة وكيعجبني نتفرج هكا في كي ça crée des souvenirs. في village، في ال fan zone بحال village إنوي. صراحة كانت فكرة مزيانه وراه غادا فيها الخير. دابا راه 4 ديال les points في جوج ماتشات. village إنوي عشنا مع التجربة قبل في الكان. oui. دابا في المونديال حتى هي كاين l'expérience غادا مزيانه، 4 نقاط كما قال. تجمع الناس كاملين وكتبقى ça marque les esprits، ça marque les souvenirs، كيبقى عاقل على خصوصا ملي كيكون رباح بحال هذاك ديال البارح. رباح مزير. فاش كيكون رباح مزير ما تنساهش، احسن من فاش كيكون في score. كي جاك هذاك الرباح مزير دابا دخلوا في العامر، كي جاك؟ رباح كنت كنتسنى بحال هكا، حيت بزاف الناس كانوا كيدويو على ان الماتش غادي يكون ساهل، لان حيت درتي ماتش مزيان مع البرازيل، l'Écosse غادي تربحهم ب3. alors que الناس اللي تفرجوا زعما في اسكتلندا كانوا عارفين que اسكتلندا منتخب قوي، اكثر اللي لعبوا ب5، حيت هما كيلعبوا 4-3-3، ولكن الناس اللي شافت les qualifs راه كانوا كيلعبوا ب5، و plus كانت خاصهم نقطه، donc هما كانوا جايين باغيين يجيبوا ديك النقطة ديالك. je pense que الماتش كان ممكن يكون ساهل كون استغلينا les temps forts ديالنا، وهذه حاجة اللي باقا في الاستمرارية ديال الماتش اللي فات. كيكونوا عندنا des phases de maîtrise و des phases de temps fort طوال ما كنماركيوش فيهم. طوال ما كنستغلوهمش. دوز phase فيها 25 دقيقة 30 دقيقة في الكره راه طويله، خصك تخرج منها على الاقل واحد جوج ولا ثلاثة ديال البيوت. انت كتخرج بها ب1-0 وانت ماركيتي باحسن سيناريو ممكن يكون عندك في شي ماتش، هو ان بنادم باقي ما ريحش في القهوة 1-0. فهمتي؟ انا نفسنا البارح. انا باقي لا ساعة التلفازه لقيت السيباري كيحشف. انك توصل لهذه المرحلة وما تربحهاش حاجة خايبه، mais قدرنا اننا نجيريو الماتش ديالنا. كاين غندخلوا في الديتاي اكثر، غنبداو ندويو على داكشي في les changements و tout ce qui est tactique، mais كان ممكن ان نكونوا احسن. انت ايوب كنت تتوقع هذا السيناريو هذا؟ كنا هضرنا avant انا وياك نسيم، وكنت قلت انا خصني بيت مبكر هو اللي يقدر احسن سيناريو. هو يتماركا بيت مبكر. قلت لي انت ثلث ساعة ربع ساعة انا كاع نمشيو حنا. انت قلتي ماشي ديك بكري، قلتي ماشي بكري ديال دقيقة واحد دقيقة. ماركيو بكري في الخرجه هذا البيت المرة الثانية كنماركيو حنا الاولين بنفس الطريقه، connexion ما بين ابراهيم مع السيباري، وما وقعاتش بزاف. كان وقعات مرة واحدة، هذه معلومة انه في اول deux matchs في التاريخ ديال المونديال نفس اللاعب كيعطي نفس اللاعب، هما les deux buts الاولين المنتخب ما بين هاسلر وكلينزمان الالمان فقط في تاريخ المونديال كامل. البيوت جوج الاولين ديال جوج الاولين ديال شي منتخب، même passeur même passeur même buteur. فوقعت مرة في التاريخ ديال المونديال. يعني كاينه connexion دايزه مزيانه بيناتهم. البارح مزيان هذاك العذاب الكروي في الاخر، نتعذبوا encaisser شوية مرة عرفنا encaisser، عرفنا نصبروا، ولا جاب لي الله عرفنا نصبروا. mais كما قلت قبيلة هو ان مزيانه le groupe، ربحات بحال هكا مزيانين le groupe، انك تمحن في ماتش اللي صعيب جدا تسالي حتى لاخر دقيقة، كتخلي ال groupe انه كيتجمع اكثر، حيت عانى مع بعضياتو، فرح مع بعضياتو، وكتشوف حتى في الفرحة ديال مورا الماتش كيفاش كانوا كي تيشجعوا بعضياتهم وكيفرحانين مع بعضياتهم، كتبين لك داك الرباح عاون. mais بصح عرفنا اننا نصبروا، mais في الاخر ملي كنقولوا كنا ماركينا. بالنسبة لي نسيم الناس خصهم يعرفوا، وزعما عن تجربه الفراجه في هذه المسابقة الكبيرة في العالم، وعن في كاع les éditions ديالها تقريبا اللي عقلنا عليهم حنايا، راه عمره ما كان المونديال غتمشى في شي جرده walk in the park كما تيقولوا بلون. ديما كاين هادي راه ماشي انت افضل من هذا المنتخب شوية صافي automatiquement خصك تربحوا 2-0، وحيت هايتي انت افضل منهم بزاف خصك تربحهم ب4. لا حسام ما يتلعب حتى شي ماتش ونريحوا نجلسوا ونعطيو départ التوقع لاعبين على الورق. راه المنتخب غادي يجي غيتقاتل معاك، حتى هو غيتقاتل معاك، حتى هو بغى تكون خاسر معاه بواحد، حتى هو باغي يتورخى، وحتى هو physiquement انت فاش غادي تعيا. شنو هي القوة ديال المنتخبات البريطانية؟ 80 تاع ال démarrage هو البدنية ديالهم، انهم مسوفلين كيجريو، مسوفلين كيبقاو معاك حتى لاخر اللحظات. حنا ال qualité ديالنا لعبنا عليها، ماركينا بها بيت، كان بامكاننا متفق مع ناس نزيدوا بيت ثاني وثالث باش ننفسوا الدراري. هما ال qualité ديالهم ديال انه تبقى النفس و physiquement مزيانين، استغلوه، بقاو معاك حتى الاخر باش يماركيو التعادل. جاني كل واحد يلعب على les qualités ديالو، عادي عادي نسوفريو مرة مره. خاصك راه coupe صاحبي. خاصك ضروري. كتسودي مجموعه، sachant que مجموعة جديده. الناس كنساو ان هذه المجموعة راه فيها بزاف ديال اللعابه جداد اللي يلاه كيديكوفريو بدات في مارس. اجواء، يعني مع المدرب، مع طريقه الخدمه، مع ملي كيكونوا بحال هاد les matchs هادو اللي كان بزاف الناس البارح كيعاود قال لك لا كنا نسالوا لنا الماتش، كنا نسالوا لنا الماتش، ولكن l'adversaire ما سهلش علينا الماتش. ملي ساهل هذاك l'adversaire. والدقيقة 80 عاود ديماراو، دقيقة 80 دخل لك عاوتاني واحد الجبال القدام ولا تيلعب عليهم طوال، كنا عيينا، milieu terrain ديالنا عيا، ما بقيناش كنقدروا نخرجوا. وقاومنا رغم هادشي كامل. واخا هكاك ما وصلوش عندنا بزاف. بونو شحال مرة طاح جبد، شحال مرة كان خصو يدير arrêt كبير. ما عندوش بزاف. ما je pense غير ديك الكره اللي وقف شدها وكان عجبني باش calma le jeu شحال من مره. فاش طفاهم عرف يطفيهم، طفيناهم بالحرفه واحد الوقيته حنايا، من غير دوك الدراري اللي دخلوا في deuxième mi-temps surtout ما كناش كنكارديو. بحال دابا ميموني شحال من مرة كيخصنا نمشيو نكارديو كره، ولا الطالبي خصنا نمشيو نكارديو كره في الجناب، كيسونطريو ولا كيديروا شي كره اللي كترجع عليك عاوتاني. دابا عندك deux options حسب اللي شفنا في كاع المباريات تقريبا، اما كتشد تلعب contre بشكل مباشر تلعبها، اما غادي لا ديك حتى الاخر، اما غتشد الدراجة شويه. اما الطريقة اللي غادي دير ديال انك ما تعطيش passe وما غتدرجاش وانت باقي الوسط دايرين بك ثلاثة وتتقلب على coup franc وانت عارف ان l'arbitre ما صفرش، ماتش كامل راه كيديوها لك. دابا هذا راه المرابط في واحد اللحظة من اللحظات، هادشي علاش كان شفتي في مراجعه هضر معاه. ديال كندوي على ال maîtrise. ال maîtrise في الماتش هو انك انت اللي كتحكم شنو غادي دير، يعني انت بغيتي تدافع، قررتي انك تدافع، الفرقة الاخرى كتحس بها ان ما غاديش تشوف poteau واخا انت مدافع. donc هنا انت في phase de maîtrise، شاد كره في رجلك وانت اللي تدورها وباغي دير، c'est une phase de maîtrise. كتمشي انك تاتاكي في الوقت اللي بغيتي انت، c'est une phase de maîtrise. يكون ماشي ديما ال maîtrise هو انك هي انك ما اتاكي وعندك الكره. بحال عموشة l'époque مدافع. كيبان لك ما توصلش عنده. هو مدافع ساد عليك، بقى الدور انت حتى الغدا. البارح كانوا des phases اللي عندنا اللي ما بقاوش عندنا ال maîtrise، هو بحال الشيء اللي قال تاع ميموني ديال كيمشي ما خلى كره عندنا، ما ملعب direct مشى ال poteau وكتمشي في zone sensible دغيا وما كيطرا غيديوها لك. الحكم ما تيصفرش باينة من البدايه، لا هو من الاول هو مخلي اللعب. donc peut-être في شي اوقات اللي عانينا فيهم اكثر حسيت ان حنا اللي دينا راسنا ديك الماتش، تعطلنا في بزاف، وزائد اللعابه ديالنا باقي في الاستمرارية ديال الماتش الاول عندهم décision finale غالطه. انت تحس كان وصلت ال poteau وناحية يدير واحد ال feinte زايدة او passe معطل او بحال واحد الكره ضربه الاولى ديال الخناس الرحيمي دار على راسو هذيك الكره اللي دار عليها اشرف طالي، بقاو كيدويو مع بعضياتهم واش نتيري انا واش نتيري انت، ولينا حتى واحد فيهم رجعت علينا رجعت علينا. هذوك الكواري اللي كان ممكن ان نقتلوا بهم الماتش ونريحوا بهم راسنا، mais je pense غيتعلموا منهم الدراري في الماتش هذا. في هذه النقطة هذه شمس الدين طالبي، بعض المرات شمس الدين طالبي مثلا كيلعبوا في هذا المستوى العالي حتى في مونديال ماشي كلشي كتجي فرصة. فاش دخلتي في deuxième mi-temps كان عندك شي بالون، سير اصاحبي سير سير، كان عندك l'espace، سير جري تورخ un deux سير اصاحبي، عطينا ال bloc يسو. ملي غادي تدخل انت باش انني نشد بالون عندي وندرجها ونلعب على الساهل، sachant que كانوا هما ديك الساعة طلعوا لعاب اصاحبي، مشي اصاحبي عذبهم يرجعوا. خاص les défenseurs اللي موراك هازين الثقل، ولا déjà دخلتي لقيتهم 80 دقيقة وهما لاعبين هازين الثقل، فكنعطيك بالون نفسني اصاحبي. شحال من كره كان بامكان، والله حتى ملي ناض الغوات شوية انك بداو كيلوموا اللعابه زيدوا، راه زاد بواحد الكره مشى شير عليها وخد ضرب اصاحبي، شير باسير جيب corner عاود رجع. فهذا هو انا ما فهمتش علاش اللعابه البدلاء اللي كيدخلوا بواحد ال rythme ماشي هو ال rythme اللاعبين لعابه المغرب، ما عرفتش علاش واش مطلوبه منهم. حتى البارح حنا جاني بحال تعطلنا فيهم لعب عاد كره ما بغاش تخرج واحد 4 دقائق، هذا هو بقاو 4 دقائق واقفين فيهم وكره ما خرجاتش. 78 هما واقفين باربعة ثلاثة، كانوا جوج وزاد واحد بقاو واقفين. ما واش دابا انتم اصلا هادشي كنا دوينا فيه في البودكاست اللي فات، وكنا دوينا فيه بزاف مرات فاش كنتلاقاو، هو ان la qualité ديال اللي جالس ماشي بحال la qualité ديال اللي لاعب. donc انت اصلا تحس ان دوك اللي غيدخلوا غادي يبدلوا من غير واحد جوج اللعابه. كنا كنقولوا ان سمير مرابط في نفس ال niveau والخنوس في نفس ال niveau، الخنوس ولا كيلعب راسي كيلعب شي شوية، donc ما بقاش عندك مشات لك. والمرابط ما بقاش كيلعب في ال poste ديالو. المرابط كندخلوه باش اننا نرجعوا. الدخل اللي دخل في الماتش على البرازيل كانت مزيانه، ولكن الدخل تاع البارح فيها وعليها. mais بغيت نهضر على ال niveau دابا، انا خاصو يدخلني يرجع دابا يقدر مثلا نقول لهم quand même هاد اللعابه اللي كيدخلوا quand même لعبوا في ال niveau العالي كاملين، لعبوا مسابقة من المسابقات الكبيرة على مستوى الاندية ولا على مستوى المنتخب، يعني كنهضر غير على l'envie غتدخل باش تعطيك اكثر. دابا انا حسيت بالبارح ماشي l'envie اللي ما كانش envie ديال انه ما عرفتش شنو باغي ندير. كاين اللي باغي مارك بحال دابا ميموني، كانت عنده واحد الكره اللي اللي بروسا. اللي بروسا، هي c'est une décision مزيانه. مزيانة. وكاين معطلة. ما تابليكاش فيها. mais رحيمي كان كيتسنى عاوتاني. كان à côté. فهمتي، كان كيتسنى في position حسن. كان كان ممكن يلعبها. extra passe كانت تقدر تمشي. Exactement. حتى واحد الكره كان خصها تلعب من ما عقلتش شكون لعب بالضبط، كانت لعبها حكيمي وكانوا دار l'appel رحيمي مشات في ظهره. هو يرجعها باش بداو كيغوتوا شوية الطاقم التقني ديال المنتخب. رجعات، كان حكيمي عطاها في رجعت في اليمين. الظهر ديال لا، كان خصها تلعب direct، فرجعوها. رجعوها في ال côté droit في الدقيقة 83. فاش 84. بدا وهبي كي فاش رجعوا دارتها في الميطه الاولى وهبي مع اوناحي في واحد الكره كان حيت عنده بزاف تاع les actions بحال هكا. اللي خصها تمشي قدام وكترجع للخلف. مازال ما عرفتش شنو اللي ما خلاش دابا عز الدين اكسبريما في كورتو. هو ال système ديال وهبي اللي ما بقاش كيدور عليه principalement هو، parce que ما نساوش ان حتى في جيرونا offensivement كلشي كيدوز منه مع وليد. عطينو les clés. مع وليد. هي la même chose، كانوا عاطينك وليد اللي عاطيك الساروت، يعني الا ما دازش من عندك ما تدوز من حتى واحد. اليوم واش عز الدين ماشي الضحية ديال ال système ديال وهبي والضحيه ديال الخدمة اللي مطلوبه من les milieux terrain ديال وهبي ولا لا؟ كنهضر عليك باش يتاكسبريم. انا ما كنهضرش البارح كان خايب، لا، ما جانيش انا البارح كان خايب. انا جاني جرى بزاف. جاني جرى اكثر من اللازم. كان مزيان. وكان tactiquement مزيان ودار الخدمة اللي كانت مطلوبه. Physiquement كان شوية كيبان لك en deçà ديال ال rythme ديال الماتش ولا ال physique surtout اللي كي imposer لنا l'Écosse، ولكن كرويا داكشي اللي مطلوب منه tactiquement دارو. كان مزيان. ولكن واش الكرة ملي ما برجلو اللي كان كنشوفوش فيها مشكل. المغاربة دابا حيت حنا ولفنا هذيك la version ديالو ديال اللي كيشدها، كيلعبنا، كيدخلنا. السؤال واش اوناحي يقدر يجمع بيناتهم بزوج؟ دابا هو السؤال. دول انه باش يكون خاص يكون joueur de système. و même temps plus rapide يبقى في la prise de décision ديالو. لحد الساعة كتحس بانه باقا ناقصه شي شوية ال rapidité في la prise de décision. لا، مازال ما ما دارش عرفتش شي ماتش. Mais هو دوا عليها في conférence، دوا على اوناحي في conférence، قال لك في كاس العالم اللي فات كانوا كيقولوا انني بادي بشويه، ولكن هادو هما les compétitions الكبار، كنبقاو نكبروا بشوية بشوية مع مزيانه. زعما الا كانت عندك هاد الفكره، mais لحد الساعة حنا محتاجين داك اوناحي اللي ينفسنا، والبارح كان ممكن ان نفسر. هذه الحاجة اللي كتعصبني وفما كنتفرج في الماتش وفما كندوي على الماتش. نعاودوا ديك première mi-temps ديال البارح، هادشي فرطنا من كره. ولكن بلاتي، ولكن دابا نمشيو للايجاب. دابا عندنا اربعة النقاط، راه عندنا شويه، اربعة النقاط في مونديال وغادي مرتاحين ياك. راه اصلا اول حاجة ايجابية هو اننا ولينا كندويو بحال هكا على المنتخب. حنا رابحين. في كاس العالم. لا، رابحين. بربعه وتنقولوا كيقولوا عندنا أربعة هذا نقاط. باقي هذا. كان ممكن اكثر. كان. كان خصنا نقتلوا ماتش l'Écosse حيت هما غادي يرجعوا لينا وصحاح، كان خصنا نقتلوهم première mi-temps. فبالنسبه لي ال côté الايجابي جدا من غير وهبي طبعا، وهبي هذا صراحة زعما هذا ال niveau اللي كيلعب به المنتخب، وكنظن الجميع بغض النظر على انتماءات الكل، كان انتماءات التكتيكيه ديال الجميع، ديال كيبغي كره بحال هكا، كره بحال هكا، كانوا كاين اجماع على ان الطريقة رائعة. رائعة جدا وكلشي كتعجبو هذه. الناس متفقين خدامة. عليها. كاين واحد الخدمة كتبان واسلوب كيجمع ما بين هاد العصرانات الكره، ما بين الاسلوب l'ADN ديال المغرب في اللعب. وما تنساش راه عندك اللعابه اللي كل واحد وال bagage التكتيكي ديالو، فين كبر tactiquement، شنو دار، وخصك تجمعهم. كان l'adversaire كنقراو مزيان. هذه رائعه. في كل ماتش مع البديه، مع البديه ديال الماتش كل واحد عارف، حيت l'appel اللي ماركا به الصيباري راه عاودوا اشرف موراه بواحد شوية وصل به حتى هو le même، نفس la zone اللي مشى فيها ما بين les actions ديالهم، دوك الثلاثة اللي كانوا حاطين و l'arrière gauche اللي كان واحد une fois كيكون طالع كاينة فيهم خاوية، كيخطفوها. كاينة. كتكري داك l'espace، تري داك كان كيمشي ليه شي واحد. Première mi-temps، deuxième mi-temps مابقيناش كنمشيو لداك l'espace. في هذا المونديال هذا غيكون عندنا هذا المشكل هذا، هو ان الفراقي اللي عندهم effectif كبير هو اللي غادي يطول في هذا المونديال، واللي غادي يكون عنده يعرف يفازي الماتش ديالو بطريقة مزيانه يبقى هو اللي غادي calme. يطول، حيت راه في الدقيقة 70 ال rythme تيتبدل. كيتهرس بعدا. كيتبدل. كيتهرس بعدا كيولي ماتش اخر بهذا المعنى، ماتش اخر ما عندوش علاقة. مورا ال break، مورا ال cooling break، مورا ماتش ال cooling جديد. ماتش اخر. ماتش جديد كيبان. كتدخل ب rythme اخر. ولكن حاجة وحده اللي من الايجابيات تاع الله هو اننا فاش هزينا حنا تقلت الماتش ضدنا، ما اونكيسيناش في les deux. هذه الايجابيه. تماركا عندنا بيت حنا ديال فيني في واحد اللحظة اللي كنا ما كانوش طامعين ما كانوش فيهم. شاكين علينا بزاف. كنا طامعين فيهم. كاين ال temps fort واحد ديالنا. حاجة ايوب، هو ان هما ما عندهمش ديك qualité ديال فيني. ها كوكا. لا، هادشي اللي وكان قلت عندهم البارح. شي واحد كيدير يقدر نفس ديك اللعيبة ديال، حيت هما راه الواعر وماكين و لا، بغيت نشرح الفكرة احسن باش تفهمني مزيان. دابا انا كنقول ان في اللحظات اللي كانوا البرازيل هما اللي ضاغطين علينا، حنا راجعين، واللحظة اللي كانت اسكتلندا ما تماركاش عليه. في هذه اللحظات اللي حنا ديفوندينا، كنتيستيو كيفاش غنديفونديو وحنا مخنوقين. ما تماركاش علينا في les deux. فاش كنديفونديو حنا كنشوفوا فيهم كنكونوا خطر. كنكونوا مزيانين، كنكونوا كنكونوا خطر. خطر الا قطعناها. نكون اختار اللقطه. هذه كنت خايف منها، كان فيها تخوف هذه من مورا ماتش النرويج. ها هو مزيان المغرب offensivement مزيان تيوصل، خاص اشكالية النجاح. ملي غنهزو الثقل، واش ديوب مع شادي رياض مع الوقفة ديال بوعدي اللي كيبقى ماشي ديك الستة اللي كيبقى يطلع ستة عصري في style اخر، مع نائل اللي كيبروجيتي اكثر، واش غنقدروا اننا حنا نهزو الثقل وما تماركاش؟ حتى لدابا مزيان tranquillement. تسنيت واحد الوقيته يزيد demi-centre، ما زادوش. كان عمره كان مازال كان ما باغي يفكر. فكر. لا، أنا تسنيتو. دارها مع كاس العالم مع الشباب. ندخلوا في l'individuel ضربه ضربه. كي جاكم الماتش ديال عطينا شكون بداو. نبدا لكم انا. كي جاكم الماتش ديال الشادي رياض عاوتاني؟ ماتش مثالي. فهمنا علاش داه واخا. كاينش مثاليه في الكره، وكان هو اقرب للمثاليه. ماتش كبير جدا. شادي رياض ربح les duels ديالو تقريبا كاملين. الله يرحمه. واحد اللحظة تكاو عليه في ذاك ال côté، كان كيدخل ماكتومينا وداك l'ailier droit اللي دخل حتى هو كيتكا ماكين مرة مرة حتى هو تمايا. مشاو تجمعوا في اليمين. تجمعوا كاملين في اليمين، وكان كيقطع كواري، كيقطعهم زعما clean. مرتاح. قين مزيان. la relance تبارك الله. كان ما هو شاء اللي الله. مليدي la défense، كان ما هو اللي شاء مليدي الله. la ligne. ما شاء الله تبارك الله. والفوق الشخصيه. كان هو اللي مليدي. شفنا كيفاش مشى كان كيغوت على باش يفيقوا معاه، يعني هو كان كيتسنى الماتش يصفر l'arbitre باش يمشي يقول واحد الملاحظة بقى شاده هو عند المرابط. هاد الامور كيشتغل. ثلاثه، شادي الرياض، كل واحد كيكون ذاك المونديال ديالو، فدابا جا وقت ديالو. واقيلا فهمتي انت شادي علاش قال هو ماشي واحد اخرين، واخا ما كانش عنده حيت la qualité. الناس اللي كتعرفوا انه كان مستريسي جدا قبل من la liste، كان كيقول واقيلا ما غاديش نكون، حيت معروف ان عنده واحد l'historique ديال التوعيشات، وزائد يلاه لعب ثلاثة الماتشات، كان في الشك. mais une fois داز، هو كان باغي يلعب هاد كاس العالم. libéré مونديال. دار ماتش مزيان، دخل en confiance في الماتش تاع البرازيل. البارح كان تقريبا الماتش ديالو 100%، حيت كيفاش كان كيخرج كره، كيفاش ربح كاع les duels تقريبا في السماء، كيفاش انه مشى la bataille بزاف المرات مع بنادم اللي vraiment كبير وخدا معاه كره. زائد كتحس ان كاين عنده واحد ال support من الجهة اليسريه مع الحاج اللي فاهمين. كيعطيه كيهضر بزاف. معاه. وهنا كندوي على فاش كتجمع الكويريه في جهه، في الغالب ما كتخافش. هو واحد كويري خارج من لاماسيا، لاعب حدا واحد اللي من شي تاع داك l'Ajax. المزراوي تحبسو يجيب 7.5 على 10. حبسو. اي حاجه. كيجيب واحد. كيدير ما كلشي حدو مزيان. كيدوز داك الموس. صافي. كيجيني انا ملي كيدوز داك الموس كيولي داك activé داك ال mode ديال ما عمري شفتو بهاد داك الموس بغيتي بهاد تشوفو la بغيتي consistance. يشبه لك. لا لا، الموس والو، مازال ما بغيتش، مازال ما زعمتش انا على الموس. زعما زعما على الموس اش بان لكم خلي الدراري؟ الشمس، خلي قلنا الشمس الدراري زعما عايش. على الموس ما زعما. ان شاء الله ماشي مرتبط بالنتائج ديالنا. شادي رياض صراحه، هذا هو شادي رياض اللي اول مرة تكونفوكا مع البارسا واحد العام وتفرجنا وقلنا ها في خصو يوصل، ها شنو خصو يزيد. فنتمناو ان شاء دوك الله. ديال الرياض ديال بيتيس داك العام ديال بيتيس، oui. وديال هاد عجبني في la finale اللي لعب ديال Conference League، كان صراحة مزيان. كان في système اخر، كان عاوتاني كان mais trois. هو دابا راه هو ف l'axe، هو اللي شاد. mais هو اللي زعما لعب. هو ربح les duels داك الماتش، كان غادي مزيان، بدا الناس كيغوت. بدا كي شوف شادي رياض مستوى الكبير الآخر. جدا. نهضروا عليه ولا لا؟ ديوب برافو ديوب، في الاخر ملي ولا اللاعب بريطاني راه ديوب اللي نفعك. لا، طاحوا عنده في terrain وديك الساعه. ها واحد الكويره الدراري اللي قلنا ليه كاملين لا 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 ما ديرهاش، فاش بان لنا أيوا، غادي يخرج كان باقي ما دابا كيعطينيش كتكتبوا l'assurance زعما. غير balle au pied ولا دابا السؤال دابا الصفرة اللي خدا première mi-temps، ماشي ديال الحرفه، هذيك الصفرة ديال اللي خدا première mi-temps. حرفه وكي راه جرب كانت ماتش خدا صفراء اخرى، كنا غنوليو ولكن كان خسر حيت هرب ليه الاخر. كنا عنده هضره اخرى. كان هرب ليه الاخر، شنو زعما يجبد عليه الحمراء كانت ما فيها. انا بان لي دابا عنده افيرتيسمون وفي الشك. انا بان لي باش ما نهار نوقفوا على شي لعاب كما كان دار وليد، كان مزيان، كان دار وليد في قطر ديال كان كلشي يلعب في واحد الفتره، واخا كانت مفروضة شوية ظروف. ظروف فرضاتها، وكاين بعض المرات ما هو تا هو لعب لعابه في نهار وقفتي عليهم بعدا contre حيت البرتغال لاعبين اسبانيا شوية. لعبوا شويه، déjà كان البدر لعب، كان داري لعب. كلهم لعبوا. كلشي دخل. بالنسبة لي انا هذا الماتش هذا رايي انا الشخصي، ما عرفتش واش غادي خصو يدير يجلس وهبي. ديوب. ديوب حيت عنده افيرتيسمون، ممكن تهدوا الماتش الجاي نيت تشوفوا الحال. حيت من مورا الجروبات، من مورا تقول الحال. الجروبات. منطقيا الحال هو الاول كان profil. في la liste، الحال هو الاول كان. mais سعدان في ذاك ال poste احسن. انا باغي نشوف هذيك ال doublette سعدان. بلمنيح. سعدان شادي. بغيت نشوف انا سعدان شفناها في مزيان. الماتش ديال mais مدغشقر. حل انا حل عنده qualité. شفنا بها حل لعب مع ديوب. Les deux matchs. حل لعب مع لعبوا ديوب، لعبوا ما لعبش مع شاد. ما لعبش مع شادي في les amicaux، ما لعبش مع شادي. انا ما عرفتش، انا كنقول سعدان حيت واش متفقين يجلس ولا يلعب ديوب عادي؟ لا لا. ويجاري؟ يجلس. ما عرفتش واش الا خدا صفرة في الماتش الجاي. ما يلعبش، الماتش ما الثاني. يلعبش، ما يلعبش. normalement تيتحيدوا الصفرات في تحيد كانت الجروبات. صفراء، كيتحيد ديك الصفراء كانت كتحسب، كانت عندك افيرتيسمون غتحيد وتبدا من à zéro. انا ولكن أنا جوج ما تلعبش. العاب اللي باغي تلعب زعما دخل دوك اللعابه اللي عندك مزيانين، بقى ما بنفس تدورش فرقه انت الماتش الثالث. ما ندورش. حتى لا، ماشي قلنا ندوروا غير هذا الشك ديال لافيرتيسمون هانيه. يدخل يلعب. ولا خدا صفرا هانيه نقلبوا في ماتش اخر. ديك الساعة شوف. ما تجلسش العيناوي بمرابط مثلا، تعطيه فرصة. العيناوي peut-être. ديال مرابط. عرفتي شحال كيجري العيناوي؟ العيناوي دار ماتش كبير. ابا لي انا ما غيشونجيش سميتو زعما، اما غير قضية ديوب اللي غيلعب l'équipe type اصلا هو راه محتاج ماتشات. باغي خصو يلاه فرقات ماتش حيد. واخا واحد. ما كاينش واحد. العيناوي كنظن العيناوي مرابط. حيت هذيك هو ال poste اللي عندك plus riche في. العيناوي مرابط غير شي شوية ودخلوا في نص ساعة الاخر. وضرب تماره الماتش ديالو البارح نكونوا واضحين. واخا في شي كواري بالوبي ما خداش القرار ولا زاد بها بزاف ولا هذه، mais شحال ربح. الا حنا مشينا للنقطة السابعة لو ربحنا ونتمنوا نربحوا والبريزيل ربحت اسكتلندا، راه تقدر تقلب على ال goal average باش تصدر. ما عندكش مشكل حيت انت خاصك تربح اكثر من ثلاثة. تعادلتي معاهم. راك تعادلتي معاهم، ربحوا ثلاثة دابا. ربحوا ثلاثة. على الاقل تعود النتيجة ديالهم minimum. تسنى شنو غيديروا هما مع الاخرين. ما كنهضرش انهم يربحوا l'Écosse الدراري، نقولوها دابا يضربوا اسكتلندا برازيل. عرفت كاين الفرضية. باغا زعما l'Écosse الا فكرات فيها مزيان تاخذ النقطة مع البرازيل اكثر من تاخذها مع عندنا. دابا مفروضة عليهم دابا. ما عندهمش le choix دابا. مفروضة عليهم 3 points، صعيب دوز 3. راه قلنا في النقاش قبل، قلنا راه الضغط عليهم هما. اصحاب 3 ماشي علينا حنا، قلنا قبل ماشي علينا حنا، هما دابا حنا عندنا هايتي في الاخر. لاعب على 3 احتراماتنا زعما. لاعب على 3 points زعما كنتي بغيت دوز على 3 points، راه كاينه السويد رابحه ب5، كاين عندك الالمان رابحه ب7، كاين اصحاب 3 points عامرة. خصهم نقطة minimum. كندا ربحات ب6. خصهم نقطة اصاحبي، خصهم. رجعوا ندويو على العيناوي. je pense que خدم المديح ما يكفي في الكان، mais ما تيكفيش داكشي اللي خاصو ياخذ على الماتش اللي دار البارح. حيت الا جينا كيفاش دوينا على بوعدي تقريبا سيمانه وحنا تنشكرو تنقول لك دار، حيت كانت ديك المفاجاة جديدة، كانت مفاجاة، وحيت كانت ال pressing قبل من الماتشات. من العيناوي الماتش اللي دار البارح ديال un bataillon، وغنرجعوا عاوتاني l'historique ديال هاد السيد وكنقول لك راه ما بغاش وعزلناش لاخر لحظة وداكشي، مع احتراماتي لكاع الناس اللي كتفرج فينا، ولكن on s'en fout vraiment on s'en fout. حيت ها هو دابا جا معاك ضرب معاك كان وحط معاك ريتو في ال terrain، ضربوا جو مع الارض البارح. البارح الجملة ديال كلا معاك ال gazon كلاها بصح توني تقطع العصا. en plus الاخرين عندهم les matchs iconiques اللي خرجوا في التصاور، هذوك الماتشات اللي عندهم في دوك الثمانيوات هما فيرغسون وماكتومينا. شنو بغيتي هما كينا معروف انه كيتخشى لك في ظهرك ودار معاهم هذاك الماتش وخرج هذوك الماتشات هما اللي كيبقاو في les posters كما لا surtout التصاور اللي جمع في هذوك الماتش. الى مشى ان شاء الله، الى بقينا درنا coupe du monde تاريخي غيبقاو في كاع الحالات. درنا مونديال، الماتش غيبقى بالنسبة لينا درنا مونديال تاريخي هو التصاور 2038 غتلصقها في التصاور، الدم، كره مطايح، التوني مقطع، كتقول هذا دار match déjà عمروا عليه هو باينة باللي شرح ليه بلي راه الماتش ديالو. نائل كنقولوا تنعاودها ديما، قلت لك واحد المرة شحال شي عام يلاه بجا ما ليا ماشي ديال الطاليان، هي هو خص يلعب في الانجليز، يلعبوا ديال الانجليز عرفتي box to box مزيان. دابا مع هذا الماتش دار contre اسكتلندا، mais غيتعلم اكثر مع غاسبيرين واخا مريح. كنتمنى يمشي من روما، شي حاجة جديدة ما يعطيكش شي فرقه بحال هكا، شي فرقه يمشي شي فرقه هكا في الانجليز هكا كتنافس استون فيلا، شي فرقه بحال هكا كتنافس الوسط. لعبوا ديالهم كيبغيوهم بحال النوعية. وكنظن دابا الانجليز مع كنعرفوا طبيعة المتابعة اللعابه ديال اسكتلندا والمتابعة كبيرة، راه كنظن كلشي غيكون هضر عليه وبلا شك غتبقى يكون اهتمام الانجليزي. البارح شحال récupéra un ballon ما عندناش le chiffre، ولكن راه في السماء وفي الارض، وكان حتى في تخرج الكره بعض المرات كتشكى عنده، حيت بوعدي كانوا دايرين ليه بعض المرات واحد ال marque كانوا كيتناوبوا عليه في ال marquage في la sortie de balle. كانت logique ان المرة الهضرة اللي تقالت عليه مبينة غادي تكون مشاو عنده خنقوه، donc automatiquement وليتي كتلعب عند العيناوي، حيت بوعدي ولا مخنوق واحد الوقيته كتلقى في ظهره واحد وعلى اليمين ديالو واحد، OK obligé يدور على ال mauvais pied ديالو، وكيفاش واحد على واحد كيديروه بيناتهم بجوج، donc ما عندك مابقاش كياخذ risque. حاولنا نديروها واحد الوقيته، قال شكون كانت خسرات ليه في milieu terrain فاش مشاو تبروجطاو وقلنا ها هي البساله ما عرفت شكون، من بعد ولات الكره كتمشي من التحت من جهة العيناوي وكتخرج من عند اشرف. mais العيناوي الناس اللي تفرجت فيه في لونس فاش كان في لونس ولا فاش كان مشى prêté، هذاك الماتشات كتحس بانه تيخسر ماتش على ماتش، تيخسر تيكون plus mature حتى في تخرج الكره. كان معروف انه في تخرج الكره مزيان، mais كياخذ des risques اللي بعض المرات كيرجعوا على فرقته. دابا دوك les risques هما بداو تينقصوا، alors que زعما هو في ال métier ديالو حتى مع روما ماشي هادشي اللي كيدير مع روما، ماشي هو اللي كيخرج يطيح، تلقاه هو كيتبروجط اكثر. دابا لا، عندك milieu hybride، لا مرة كيطيح بوعدي، مرة كيطيح هو، مرة كيدور ال triangle كامل وكتلقى اناحي طايح معاهم ولا الخنوس. حاجة مزيانه صراحة ال système اللي حاط طوابي غادي يخلي ان هذوك les deux pivots غادي يبريو اكثر. اش بان لكم في اشرف الدراري؟ حيت اشرف قاسم. الراي العام. كاين اللي تيقول لك ماشي version ديالو عاوتاني، كاين اللي تيقول لك خدمته الدفاعية كي دايرة احسن من قبل. واش بان لكم نتوما؟ انا براسي الصراحة انا ما قادرش نحطو في شي خانه واش إيه، اشرف انا à part. correct. دابا اشرف واخا تبقى تناقش اشرف ما شنو حكيمي زعما لا. مثلا واش الحالة النفسيه؟ واش بغض النظر، دابا حكيمي زعما واش valeur sûre في المنتخب كاين ما كيفاش في المنتخب؟ لا زعما صافي زعما في تاريخ الكره. لا دابا هو لا بغيت نعرف هو كيف فين نحطو، واش داير مونديال مزيان ولا مونديال correct؟ ثاني ماتش ولكن هو بصح الاداء ديالو تيخليك mitigé، ولكن واش الاداء ديالو او لا الاداء اللي كيدير مع باري هو اللي كيخليك تحكم عليه هذا؟ حيت حكمتي على الماتشات ديال المنتخب وحيدتي الماتشات ديال باري غتقول انه كيلعب مزيان، ولكن الا شفتي مع باري كتقول هذا راه محيح باري وكيجي معنا حنا وكيلعب قل. باري كيتريني كل سيمانه، داير عليه système. اخر داير عليه système باش تليبيري، داير عليه système. كيولي داير عليه تسعود، فيتيني تيغطي وكيلعبوا كل نهار. خدا وقت، راه عامين. ثاني ماتش. راه عامين باش عاد وصل هو. دابا انت يلاه دايرو quand même كتلقاه واصل هذيك ال point انه كيزقل الكواري. ما تقدرش تنتقد حكيمي صراحه، هذا قلتها حكيمي لعاب. باش انا بغيتك تشرح لي الحالة دابا، واش كيفاش واش كتحسبوا انه داير مونديال مزيان ولا مونديال correct؟ هادشي مونديال correct. الدراري واش officiellement بلال خنوس كبر؟ حيت كنا كنقولوا مازال ما وصلش، مازال ما وصلش داك بلاغ رسمي. بلاغ رسمي. خنوس كبر كجناح في ديك البلاصة اللي ما كنتش كنتسنى منه زعما انه يدير هذيك الخدمة بحال générosité كبيرة. وتيكون inverted بزاف، يدخل ال milieu terrain كيعاون، كالبلاصه ما نكونوا بثلاثة كنوليو بربعه فجاة شويه، فاش كيمشي excentré gauche كتلقى انه حتى un contre un مزيان. ولا ديدوبلا شي واحد كاينه la passe كتمشي مع الحاج كيعاون، هادشي الحاج كيعاون اي واحد حداه، فهمتي؟ وتيهضر معاه. الحاج خاص يكون صاحبك، شي صاحبك بحال هكا، فهمتي؟ يفيقك. فهمتي؟ وحل يحل كاع المشاكل، soutien، appui، فهمتي؟ passe انس كيدير ديال كيكون عاطي في ظهره، كيباسي entre deux وكاين في ظهره كيديرها بلال خنوس، كيديرها على بوحدو في هذا المونديال كنشوفو كيدير الطريقة هذه. يكون غير لا تيبان لك هو بحال كيبدا sprint، راه غيبدا sprint هو ليه ماشي كيفراني sprint، لا بحال كيقرب يحبس وكيعطيك passe entre deux اللور من مورا. داروا جوج مرات البارح، وحده وصلت وحده ما كملاتش، ولكن راه كتبين ال qualité technique ديال هذا اللاعب ما شاء الله. الموسم اللي داير مع شتوتغارت عاونوا انه يكون وصل بهذا ال pic de forme. دار كنا تنتسناو من شحال هادي تعطل، ولكن حتى هو كان تعطل على راسو، ما عمرو دار saison pleine، كان كيدير حتى الاخر ال saison و quand même في الاخر ما كملش titulaire. ولكن دابا كنهضر على بلال نسخه الجناح، راه هي اللي فاجاتنا بشكل كبير جدا. وكيرجع البارح شحال حيد من courage. ولا هو في الشيء ديال défensivement كيفاش كيكون انه كيفاش كيبريسي، كيفاش انه كيمشي ياخذ الكره، كانوا اصلا من les points forts ديالو. هادشي je pense هو اللي خلاه على انه ياخذ ديك البلاصة اللي ماشي بلاصتو، اللي كنا كنتسناو حنا فيها الطالبي السباعي انه يمشي تما، حيت هو défensivement احسن منهم. وكما قلت لك دابا حنا فاش خرج الكره كنحاولوا qualité في la sortie، معروف اننا كنقلبوا على les triangles، c'est pas vrai، كنوليو نقلبوا على losange. les losanges كنرسموا اربعه. donc بلاصة ما اننا ثلاثة غنمشيو بربعه، هو داك الرابع اللي كيجي يطيح حتى la qualité في la possession هو وديالو زعما خدمته كيعرف يديرها، donc تيطيح في ال position اللي باغي، وكنوليو نحلوا على الجهة اليسريه بطريقة احسن. alors que شحال هذيك كنت كتقلب على اليمين حيت البني عندك في اليمين، دابا لا ولا اليمين ولا اليسار plus ou moins équilibré، حيت عندك ابراهيم في اليمين تيدير نفس ال qualité، وعندك الخنوس في اليسار تيدير. اللاعب تعرف كيفاش يتستعمل. oui هذه عرف ليه عندك هو السيباري من ال U23، من la CAN ديال ال U23 اللي كان حقق المنتخب كانوا مزيانين. من تما بقينا كنقولوا شكون اللي غيقدر يعرف يستعملهم مزيان، حيت هما qualité ديالهم مزيانه، mais كان ما دخلوش ديك الفترة الانتقالية، ما دخلوش فيها مزيان. واخا السيباري في ال compétition اللي فاتت كان كيماركي مرة، ولكن الاستعمال ديالهم وهبي يعرف ليه. واش حيت في الاستعمال ولا كان مشكل كنحس بهم بعض المرات حتى ماشي في الاستعمال، هما كيفاش فاش كيدخلوا des changements كانوا شحال هادي كيدخلوا des changements مزيان، كتعطيهم رسمي كتلقى تقال عليه ال ton. واش كان مشكل في ال position؟ انا les deux السيباري كان كيجيني بعيد بزاف على ال poteau، انا كيوصل en fin de course، كيوصل en bout de course، alors que الا خليتيه وسط ال carré قريب من ال poteau ياخذ la confiance كيولي phénomène. وها مقارنة انا بالنسبة لي مقارنة مثلا كومباريو ماتش البارح مع ماتش الكره اللي ضربت في البارة السنغال. الخنوس ملي تبليسي وناحي فاش نظمنا هنا compétition الافريقية شفناه كيخدم بلا كره اكثر في ال position ديالو اكثر عاوتاني ديال، ولكن مزيان ما كانش خايب، ولكن خدم بلا كره اكثر من الكره الفرقة كاملة في ال système ديال الولد هو كندوي على خدم بلا كره اكثر بالكرة. دابا شنو هي ال qualité الاولى ديال بلال؟ الكره في رجلو، الكره في رجليه. راه علاش كنمشي للاستعمال؟ انا عندي لعابه qualité، خصو يشد اكبر عدد ديال خصو الكوار. يقيسها، خصو impliquer. خصو يت impliquer في يقدر يديرها حتى مزيان، غيسلك راسو بها، ولكن خصو الكره في رجليه، خصو يكون فيها، خصو ياخذ اكبر عدد ديال الكوار. هادشي اللي كنديرو مع وهبي هو اننا تنتسناو مزيان. حنا مزيانين في اننا فاش كنكونوا كنتسناو، حيت شفت شي واحد الفيديو كان كيدور مورا الماتش تاع البرازيل، دارو خونا زياد. تحية ليه. تحية ليه. ديال ان كيفاش le bloc ديالنا كان كيتحرك défensivement، اللي ولا الناس الفراقي كيسحابونا اننا فرقه دفاعيه، alors que لا، هذاك راه انضباط دفاعي. une fois كنشدو séquence كره واحدة في الماتش. شوف كتولي واحد كنشدو الفوضى كرة. مزوينه، كتولي واحد كنوليو الفوضى كنعرفوا زوينة. كيفاش نوصل راه كيفاش وحتى الخدمة ديال l'analyse ديال قبل اللي sûr. عارفين حنا كنديروها كل فرقه. الماتش الاول ديال البرازيل كنا عارفين الناس اللي دارت l'analyse عارفاش لان les deux axiaux تقال. وكازيميرو. كل شديتي هذاك ال triangle. شديتي الماتش ديال فرنسا كتلقى على انهم كيضربوا وسط l'axe. اول كره شديناها، السيباري ضربها وسط l'axe، ابراهيم دياز 3 passes، لقينا راسنا في داز. نفس الخدمة اللي دارت عاوتاني مع l'Écosse، عارفين كي كاين الخاويه، le bloc واخا يطيح ما كيكون محلول. حل الخاويه. واخا طيح ديك الخاويه حليناها باش ضربناها المرة الاولى والثانية وحده تماركات وبزاف والثالثة تزقلوا. وصلنا بها. بزاف تزقلوا. donc كاينه خدمه، الناس كت appliquer داكشي كيف ما خاصو، وزائد كواريه كتحطهم في داكشي اللي باغيين نتسناو. une fois شدوا كره غنلعبوا كره كت créer ديالنا. les situations اللي favorables لكل لاعب. اللي كيبغي ال un contre un كتحاول ت créer ليه ال un contre un، اللي كيبغي يلعب في demi-espace كتحاول ديما تلقاه في ديك البلاصه. انا جاب لي الله بلي كنحاول نحطوا كل واحد position مزيان. على les qualités ديالو اكثر من اننا نطلبوا منه ادوار اخرى. داكشي علاش وقيلا شفنا صيباري مرتاح déjà، تبارك الله، اللهم بارك. مزيان وصلت confiance. السيباري. سير قول. حيت سيباري زعما شهادة حق، اللي متبع الدوريات الاوروبية كاين ديما في الايريديفيزي د هولندا كيبداو بكري شوية مع الاخر، عنده واحد الماتش ديال 11 ونص. تيكون قبل كتجيب بيه ماتشات البريمير ليغ ديما بداو، فكتكون انت فايق بكري، هذا كتقول بدا. ديما كانت PSV كتجيب بزاف هذاك التوقيت. وكنت كنتفرج فيه هذا العام خد افضل لاعب في الدوري الهولندي، استمتع وكنبقى نطلع على راسي سؤال. ورا التسعود. علاش؟ كان كيلعب ورا التسعود. علاش؟ صحيح. علاش في المنتخب كنبقى كل مرة تنقول كما قال انس، حيت ال poste مبدل. بدات تلقى لي اعضاء. تبدا تلقى تقلب. ولكن لا، راه عاوتاني مع PSV راه ماشي، راه من ما ضربك تدخل. راه نسخه غير عاديه، زعما اللي متبعة راه نسخه غير رونالدو عاديه. phénoménal. راه كيقلبك بظهره، واحد الكره كيكون هو بظهره، بحال واحد البيت كان ماركا معنا في ال qualif، بحال البيت ديال تاعرابت contre طوغو، شد جناب. الكابون. كيدريبلي مع الكابون، بقى كيدريبلي فيهم كامل. بانا فوق. راه يقدر يدير هاد القضية شحال من مره. حاجة اخرى، ال finition، كنت نقول سي عنده finition زوينة مع PSV، شي كواري 200 كيلصقهم. كيلصقهم. عقلتي على واحد البيت ديالو في الشامبيونز ليغ؟ Champions كان League. ضربها هو داير لقاها دخلات. واش مستوعبين ان سيباري في Coupe du Monde في deux buts اللي ماركينا؟ المونديال. دار lob contre البريزيل، contrôle في lob بسرعة مع اليسون وضرب volée في angle fermé السقف. هذيك فلها كما كيقولوا في اللغه. واش الناس مستوعبين شنو دار؟ دول اخرى كره. راه يقدروا يحيدوا شي حاجة ويحطوه بلاصتو. لا، باش نعطيو الحق، نعطيو الحق. يولي ابو السيباري ولا شي حاجة بحال هكا تحط. باش نعطيو حيت راه ما الحق يمكنش عاوتاني هادشي اللي يدير. لل staff، حيت ال staff خاصو ياخذ الحق. الفكرة والتحكار على الفكره. جربناه في الماتش تاع الاكوادور، لا بقيتو عاقلين. ما كانش فاهم. كان كيدور. لا، ما كانش فاهم. كان كيدور. كان عنده الباو. وفاش دخل رحيمي بان فرق، بان رحيمي حافظ وفاهم تلعبها. القضية. كان كيعرف. فاش جينا le stage ديال قبل من المسابقه، حيت لقينا ان السيد جا بكري، قلنا او جا كما جرب جيبينو لينا يديروا هذا. les tests، هذاك السيد confirme. جا يفهم. جا يفهم، جا انه باش يعطيو بزاف الوقت، وكان كيدوز معاه بزاف تاع الوقت، لا في visionnage لا في les exercices، انه كيفاش يدير هادشي. وشفتها من les matchs amicaux الاولين، فهمتي انه راه السيد فهم التحركات ديالو كيفاش كي décrocher. peut-être اللي دايرين به كانوا باقي ما فهموش اكثر. تا هو ابراهيم كان خصو يقدر يفهم شنو يلقاه. مطلوب منه. حيت الدراري اللي دايرين بك يقدروا يلقاوك. دابا ابراهيم يلقاه جوج مرات. بلال فاهم معاه déjà، بلال تعرفوا. mais دابا كيفاش الاخرين اللي معاه يتبروجطاو؟ حيت بعض المرات كيتشد décrocher، كنلقاو ان ناقصنا شي تسعود تما ولا شي واحد اللي يكون في ال bloc في هذاك الوقت. هو باقي مصالح الساعة كنحس. مصالح مع الشبكه. mais هو دابا en confiance، وتا ال transfert حتى ديالو الكره راه كانت البايرن. داخله، عاوننا حنايا. ال transfert ديال البايرن جا في واحد الوقت ديال la confiance. شكون اللي خدا l'homme du match ديال فرنسا مع السينيغال؟ اوليسي. خدا اوليسي. كولومبيا شكون اللي خدا؟ لويس. دياز. دياز. الانجليز شكون اللي خدا؟ هاري كين. هاري كين. المغرب السيباري، هادو في باير هادو. كاملين عندهم كاملين. attaque كامل. attaque. هذا المعلوم. حيت هو غيتخشى معاهم، غيدخل معاهم في داك هو راه ال système غادي معاهم ديالهم. في ال système. ما زعما الا مشات معاه خاصو الكره وضرب خدمة. الشبكه. غيتخشى معاهم في ال système، في الكره، داك الشيء يولي danger، يولي très dangereux مورا هاري كين الا بقى كيدور. عاد كاين ديك النقطة ديال وهبي، حتى هي كتلعب دور كبير. وهبي كان من الناس اللي détectاو بكري، صافي انه مكون في بلجيكا، détecta بكري حتى هو، وزعما كانوا الناس اللي كانوا كيسمعوا منهم في الهضرة من اول خطواتهم في الفئات السنيه، خنوس والصيباري، عرفوا انهم واحد الفترة من الفترات كانوا انذاك كانوا كيمارسوا في بلجيكا. بدا عنده. بدا عنده، فهذا الامر هذا كيخليهم كيستوعبوا الفكرة اكثر، كدوز directement. كان عنده هاد الصورة في cadets. بزوج كيعرفوا معرفة قديمه. كندوي على بلال خنوس وعلى الصيباري، هذا كتلعب دور كبير. كتخرج منه احسن version لان كتعرفوا منه داك دور الاب الروحي بحال هكا مهم في المنتخب. باش نزيدوا باش نمشيو نقربوا لنهاية الحلقه. OK، قربوا النهايه. واحد اللي كنتمنى ياخذ دقائق هو جسيم، بغيتو يدخل في ماتش البارح، حتى انا بغيتو، خفت منه البارح. حيت واحد كنبغي واحد 1 في 1 مزيان في لحظة من اللحظات. ميموني خدا جوج فرص ياك. 1 في 1 هو افضل واحد في البدلاء اللي كي dribbler مزيان، هو كي dribbler مزيان، يقدر يجيب لك بينالتي، يقدر شحال من حاجة. بعض المرات كيزيد. ماشي مشكل، كندوي على ربع ساعة قسمين كتلقى l'arrière ديال l'adversaire عيا. فنتمنى ماتش هايتي بان لي غالبا يقدر يكون كبديل. هذاك ماتش هايتي تقدر تجرب فيه الدراري. تقدر تعطي la confiance. علاش انت ما بغيتيش ياسين يكون؟ تيجيني شي كواري باقي ما وصلش لمرحلة انه يلعب في l'équipe ديال المنتخب في كاس العالم. وميموني خدا فرصة اكثر منه. ما كانش خايب، راه دخلها في 5 دقائق، الاخر ما دخلش. الديوالي. الديوالي كتخلعني انا هي القضية ديال انهم يديوها، ولكن راه دخل الدوالي، ولكن اللي كنتي غتقلب على شي لاعب اللي شوية هو دخلوا حيت plus rapide، والاخرين خلاو les espaces. او جيسيم يقدر يخرج لك. اكثر واحد coup d'éclat يخرج لك جيسيم. يجيب ال coup franc. ماشي غيفكر انه ي dribbler اكثر من انه يفكر يمشي. وي dribbler. في المونديال ما كان. الاخر كان عنده. بغينا ي dribbler شي واحد. واحد كان. من البارح ميموني دخل حيت كاين l'espace تكري، حيت الاخرين طلعوا عندك باغيين يماركيو، donc انت خاصك شي واحد اللي تقول ليه يرجع. دابا بلاش. الباراغواي دخل جوج. فاش plus rapides عنده. دخل contre الباراغواي كان بدل الماتش. Deux buts بداو من عنده. شكون؟ فاش بدا titulaire. كان ديك الساعة حنا كنا 0-0. لا، كان titulaire هو. لا، كنا 0-0، داكشي اللي دار في 0-0. يعني bloc هابط، يعني يقدر ي dribbler. ميموني باغي في bloc باش اللي جاي عندك وانت ت attaquer espace. فهمتي تقول زعما انا بالنسبة لي جسيمي كان bloc هابط وقدر ي dribbler واحد جوج دخل بها، je pense واخا يكون كاع واخا تكون l'espace راه يمشي بها. عندنا ديك الفكرة ديال الماتش الاخر ديال مع مدغاسكار فاش بقى ديما كيزيد فيها. لا، ماشي ما حكموش غير على ذاك الماتش بوحدو، ابو عدي وانتقدوا في ذاك الماتش. كاين عندنا واحد هايتي دايرين معاهم 0-0، هايتي ساده، هاد ال système غندخل فيه جسيم. حيت الاخر ما غي dribbler ش واحد واحد وي dribbler لك واحد ويحل لك واحد l'espace. انا كان عندنا هما جاو عندي وكاين واحد l'espace، خاصنا نمشيو نجريو، وحنا باغيين نجري. وحنا مع هاد وهبي وعمرنا غنماركيو بكري، ديما ما يدخلش هذا ان شاء الله، خصنا شي لحظة يدخل في deuxième. الله يدوم علينا. يدخل حتى هو يشوف. ما دخلتيش دابا تبقى تسنى في وهبي تي encaisser، بقينا هنا. خلينا نبقاو هنا. باش نمشيو في الاخر ديال الحلقه، بقى زعما الصيباري حاجة بما نهضروا عليها. كيبان لكم ان في les bancs de touche وهي باقي عندنا ما عندناش banc de touche en confiance، فاش كيدخل ما كتعرفوش شنو هذا. انا بالنسبة لي اللي خلعاني انا banc de touche ديالنا كله ابعاد على ماشي en confiance، ما كنهضرش على la qualité ديالهم. وتا ال qualité. انا كيبان لي في la gauche. يقدروا يعطيو اكثر، كما كانت تقدر تعطي اكثر. شكون؟ كله كلهم يقدروا يعطيو اكثر. اللي كيدقوا على الاومل هما المرابط، الرحيمي. لا، سفيان هو هذا le rôle اللي غادي فيه مزيان. شي زعما قلت لك الرحيمي، تنقول لك اللي قراب. même طالبي وامين امين حتى هو قادر يعطيو اكثر من ال niveau اللي دار، اكثر من هكا. انا معاه، هذا مشكل غير طالبي، انا مع الطالبي ولكن اميموني باقي ما شفتش منه زعما. لا، كيبان عنده، كتبان اللمسه، كتبان، كيبان قادر يعطيك اكثر، من القرارات خداو غالطين فاش دخلوا، ما عرفتش علاش كياخذوا القرارات غالطين، ما فهمتش. ايوب، حنا راه في مونديال شي قدم دابي نبقى نتسنى كيبان عنده شي حاجه. لا، ماشي كيبان عنده شي حاجه، قلت لك كيبان انهم عطاو même مع المنتخب داروا قرارات افضل. بالنسبة لي الطالبي فاش لعب ضد اكوادور وباراغواي في deuxième mi-temps. باراغواي ولعب. لعب مزيان، دخل مزيان، كان dribble جوج ثلاثه، واحد الكره دخل في يدو، دخل centre، كان correct، كانوا قراراته مزيان بحال فاش كيلعب. دابا واحد الكره شتا الطالبي البارح، اول كره شتا في نص milieu terrain قبل منه شوية à gauche، شتيتها في اول كره وقفتي. وقفتي في بلاصة ما تجري بها كانت عندك فيه. علاش خديتي هذا القرار؟ انت يلاه دخلتي، خذ بالون زيد. ما كان ماتش صعيب حتى mentalement، كنا ما بغيناش ناخذوا ال risque بزاف. حيت لا خديتي ال risque كنا غنتعادلوا. Donc كنا كنحاولوا اننا نجيريو الماتش، كان ماتش كان خصنا نقتلوه، oui ما قتلناش، donc كيدخل داكشي في الراس ديال الدراري ديال اننا بلاتي ما قتلناش الماتش وما تصيدوش فيه، لاننا كنا حسابات بداو. Globalement maîtriser الماتش، كان حرام يمشي لك هذاك الماتش بهذيك الطريقه. ما خصناش نبقاو نتعطلوا الدراري باش نقتلوا الماتش، حيت عندنا باش نقتلوا des matchs اللي. بشوية ديال التركيز، ما يزربش الواحد، تقدر تقتل به الكره ديال بلال، بغض النظر واش كان غيرجع يشوف ال coup franc ولا ما يرجعش يشوف حبيت ال coup franc. تماركا. تماركا. خصو ينعس عليها، يكرازيها، وديك الساعة يشوفوا الفار الا بغاو يشوف، ما ضربهاش مطلوقه. اما ولا ديك الكره ديال ابراهيم. الكره ديال ابراهيم اللي ما عطاش لا هذيك الصيبه. لا، هذيك خصها هذوك بالنسبة لي لا، c'est des لا، décisions لا. خصهم يتعاودوا شوف. visionnage قبل ما تما. شوف. علاش؟ شوف، كاين قرارات. يقول لي اشرح لي. كاين قرارات خاطئه يا وكاين قرارات كارثيه. بالنسبة لي انا هذا كان قرار اللي تخدا في ال timing، التوقيت، والفرقة مقاتله معاك وعندك option مقابله معاك اللي هو سيباري. خلصوها. هذيك اي لاعب كيلعب في ال niveau العالي غيدوزها. غيدوزها. هو نيت في مدريد غيدوزها. لا، هذيك هو في مدريد قرار غيدوزها. égoïste هذاك، تكون واضح. في مدريد هو ما يمشي غيدوزها. مع الانانية ولا هذا، ولكن هذيك كل لقطه. علاش؟ حيت quand même عاوتاني عطانا deux assists دوي لي وجع عليا. كي جاكم البارح بعد؟ انا جاني مزيان 60 دقيقه. كلشي، المنتخب كان مزيان 60. غير هو شد بالون شوية اكثر في هذا الماتش. مورا طاح ال physique. انا بحال واحد الكره عشان بقى زيتو حسيت به في هذا الاطار. واحد الكره بقى كيدير تعجن كان واحد. بقى واحد كيدريبلي الكره ديال فيهم اسكتلندا راه بزاف. قرب، راه هبط لمانشستر، قرب يدخل الانجليز. دريبلي 6 المرات، صافي سالات اسكتلندا، تعاودهم. شي واحد الكره كانت في القنت. فاش بقى كيعصر. هبط حتى حدا مانشستر. شو. صافي خليك اسكتلندا، عطي passe. هادي حنا باقيين 1-0، هادي 3-4، كتقلب على بيت اخر، على فهمتي؟ لا، ولكن عاوتاني نعاود نقول. باغي اللقطة ديالو. ويلي وجي عليا كيما يقولوا. اللي عليه دار. عطى deux خرج assists. ديك جوج بيوتا. هو باغي يماركي. باغي يماركي، باغي يتصالح. باغي يماركي. المونديال. صافي انا مصالحين معاك، عطية ال passe، صافي. باغي كتحس بيه باغي صافي، صافي، كتحس داز. بيه باغي يدير شي حاجة اللي تهز في الكتاب. هذه كره بحال البيت ديال la finale ديال دي ماريا، ديال بحال هذيك، بحالها. دوز. تعاودات هي. دوز دازت. عليه بيناتهم وغادي يجي هو en plus والله. الصيباري en confiance، تصالح مع الشبكه، يضربها كيما بغا. عطية يماركي. poteau كيبان ليه كبير، كيبان ليه بحال كيجي ليه trois بحال assists poteau. وغتوصل trois رقم واحد حسن كاع. حنا راه تصالحنا معاه في ماتش النرويج، فصافي باس الراس حكيمي. هو كتسنى يجيب لنا coupe. ان شاء الله ما تعاودش هذه. بدا دازت tranquille، ربحنا. ما كنظنش انها غتعاود المرة الجايه، غادي حيت parce que غيعاودوها. كاملين ليه درنا غيتفرجوا ريلات فيها. ديالنا. حنا راه بغينا الفرحة la nation اللي عباد الله ماركاش. محتاجة تفرح. واش بونو يماركيها، حنا صافي انت حنا مصالحين معاك، عطينا ديك الكره، خلينا أطلق نتنفسوا. عباد بغينا الله. نتنفسوا ديك الوقت، خاصنا الشبكة. نتنفسوا. صافي واخا عرفتي كان غضب كبير، ال réaction الناس vraiment بدا نتقلق. وباقي لدابا. الاخرى حيت وحنا مورا دابا لا، جبدنا بلاتي، تبدل بلاتي. البودكاست. بلاتي، مورا راه كنا نخلصوها في البلاصه، مشات l'action اللي وراها وصلت ال carré، اللي وراها وصلت ال carré، وصلت عندك من ذاك ال carré ذاك ال carré بكره طويلة وحده ضربات الكليلين كاملين. باش عرفتي دابا داك ماكين دابا كيجري. دابا باقي كيجري. دابا. واحد ما الكره بغاش يخرج واحد من الحاجة داكشي، بغيت باقي نسول على كيقول الدراري تبارك حيت الله باقي داك عندنا ماكين صحيح. واحد باقي عنده واحد deux points. الاولى ديال les balles arrêtées، كنحس باننا في les balles arrêtées اللي ضدنا تيكونوا صعاب علينا واحد شويه، وثانيا واحد بحال une consigne اللي ديزا البونو ان فاش يشد بونو يصيفط على ال gardien الاخر. لا ما جدا. خصوش. بما نعاودو نتقادو، ما عرفتش كيشد كيضربها طويلة لل gardien الاخر باش نعاودو كيشد نتقادو. لا، كنعاودو كونسيدير. لعبنا وحده مزيانه، ديك ال premier poteau ديال خنوس كان حيدها. ما مولفاش. حيد ال gardien. خنوس كيفاش dévier. كان انا داخل هذيك. هذيك بحال ديال كارفاخال مع مدريد. دورتموند. هو ماشي هو اللي كان خصو يمشي لذاك premier. ضربها مزيان، خصو يمشي كان حيد عيناه ال gardien. ويشدو الاخر كيفاش قطع عليه التوني، راه كان العيناوي اللي خصو يمشي يخطفها تما. من لا اللي ضدنا، les balles arrêtées اللي ضدنا. كنديفونديو en zone، ما كنديروش marquage individuel، عندنا مشكل ديال la taille. بحال الكره بونو داخل شعار zéro risque. طلع كره. حيد. حيد كره. à zéro. شنو هو deuxième point اللي كنتي؟ هو تاع بونو ديال انه كان كيشد كواري بزاف، كيلعبهم طوال، من غير زعما داك اللي كنا دوينا عليه في الماتش الاول ديال انه كنقلبوا على اننا نمشيو الكره عند حكيمي. ما هادو كتحس بهم كيمشيو لل gardien، راه صيفط شي 10 صيفطهم لل gardien الاخر، قال لي صافي عاود لعبهم. علاش زعما؟ ما عرفتش واش باش نعاودو نتقادو ولا باش ما ناخذوش risque، والله ما عرفتش. mais bon، je pense globalement الا كان خاصنا ناخذوا شي كلمة الختام، اش كيبان لكم في هادشي اللي جاي؟ كيفاش خصنا نجيريو دقيقة دقيقة دقيقه؟ جاي الخير. جاي الخير. جاي اول حاجة الخير. حنا بعدا زعما الخاتمة خير، زعما حنا فخورين بهذا المنتخب، زعما لا حطينا هذا النقاش دابا حنا مثلا لا حنا لا بدنا معنا في التكنيك، راه كلهم تفرجوا الدراري معنا تفرجوا في مونديالات اكثر شي. كنحلموا شي مرة اننا نديروا 7 les points في المونديال اللي قبل، ودابا قراب نديروا 7 النقاط ونقلبوا على الصدارة و tranquille والمغرب نقلبوا رابح. على الطريق. راه كنا كنخرجوا، حنا راه كنا كنتقصاو وكنخرجوا. والله العظيم. دابا وصلنا لواحد المرحلة اخرى، فاحنا في الصورة العامة حنا فخورين بما وصلت له الكره الوطنيه، فخورين بالمنتخب، وكنتمناو ان المنتخب يكمل بحال هكا، بالاخص في ضرب طيح. دابا غيجي ضرب طيح. وحنا play off. عندنا je pense que عندنا des leaders في هذا ال groupe اللي ديجاجاو، وعندنا capitaine اللي ولا leader كيهضر مع كل شيء. كيف قلنا اشرف يقدر في ماتش ما يكونش يزقل واحد deux passes، trois passes، ولكن الدور ديالو في ال groupe كيبان لك. حنا عندنا كاع les حكيمي. phases زعما. كاع les لا في phases. ال terrain لا عندك برا اشرف. ال terrain. يعني لا عندك احسن يضرب. واش في راسك كاينين شي منتخبات؟ راه كيشوفونا عندهم عندنا حكيمي ومزراوي ما شاء الله. راه شي اظهره عند شي منتخبات راه كنتبعوا في اكس كيهضروا بزاف. البرازيل براسك. تيقول لك ياك اصاحبي هما مالين راه الظاهر. محظوظين بهاد. هما موالين الحمد لله الظاهر. والشكر لله. هما موالين الظاهر. ما هما عندهمش اللي اختاروا. دانييلو اصاحبي راه عاقل على بيلي كيلعب، ما خصوش يبقى زعما. كنظن ان نبقاو في ما جاي هو خير. ايجابي ان شاء الله، جاي خير، كاين تفاؤل كبير. انا الحمد لله. إن شاء الله يا رب. ما خصناش نتشمتوا بشي كره اللي قلت. إن شاء الله ما نتشمتوا، إن شاء الله. نخليو فيها، ان شاء الله غادي نمشيو كاملين jusqu'au خاصنا نستغلوا les phases les temps forts ماركيو ديالنا، أكثر. خاصنا نستغلوهم. عندنا الصيباري ملاصنا هذيك. يلا واحد الكلمة قالها، يلا انا تقول لك السيباري باغي الكره، لوح لي دابا. باغاه باغاه. كيبان لي ضحك بوطو عليه. كبير، ياك؟ نعطيه ونعطيه وياه. عطية، غتضحك لي غتضحك لي. ان شاء الله. حتى هو ضحك و groupe كامل ضحك. شفنا les stories البارح مورا الماتش، كلشي مجموع. فرحه وهبي. كلشي فرحه عارف. فرحه ديال فرحه وهبي. ديال القلب. لان ديال حيت الماتش كان صعيب على المدربين وما كتعرفش تلعب ضد خصم اللي نعاودو نقولها، اللي دخلنا في واحد الخصم اللي ما كنعرفوش نلعبوا معاه، ما كنعرفوش حنا نلعبوا مع ديك الكره. اصعب اسكتلندا، صعب على اي صعب منتخب. بزاف. يعني منتخب صعيب، غير يعذبوا البريزيل. شوفوا في الماتش تاع البرازيل شوفوا انا غادي غيتاكد غادي لهم هذا نتاكد ان خرجنا من سالكين وبطريقه، وكان خصنا ناخذوا القرار ديال اننا نحافظوا على البيت قدر اكثر ما اننا نقلبوا على البيت. هادشي اللي كاين. كنظن ان درنا الدوره، ما كنظنش اننا ما نسينا شي تلعب، حاجة. لا. ما نسيناش شي حاجه، اللي دخلوا، اللي لعبوا، اللي كانوا الدراري، حنا معاكم، المغاربة كلهم معاكم. كلشي مع المنتخب. إلا راه جاب باين هذه. الله. قلتها للعابه صحاب، قلتها للجمهور، حنا راه مع الجمهور، فيما يدور غيلقانا، غيلقانا في ال village، غيلقانا. فيما شوف، حنايا دابا بقينا هنا باش نخدموا ونشجعوا. غير هذاك الماتش كيدوز علينا طويل، الماتش في المونديال، ماتش المنتخب اطول ماتش، خصوصا اللي كنتي محافظ على ال score. لا بلا واحد. نتفرجوا مع بعضياتنا. قريب نهار الاربعاء ان شاء الله. نديروا هذه القضيه. ياك؟ ان شاء الله. سير. نديروا شي رياض. ترقبوا. ترقبوا. وماتشات مع 11 stress، راه شحال هذيك كيكون كنا سالا قطر النهار. كرواتيا مع 11 الصباح لعبنا، سالينا stress. سالينا طرفنا. وحده مسالين stress. شي 11 déjà كتوصلش. النهار كله كتبقى تجبد فيه. تجبد تسنى الماتش. ولكن مونديال كبير كنتفرجوا فيه، وحنا على قد المسؤولية وعلى قد داكشي اللي كانوا كيتسناونا الناس نكونوا. تا هو زعما ما كناش en deçà de داكشي اللي كان كيتسنانا العالم نكونوا، بالعكس بينا لله. باللي حنا باقيين في ال confirmation. statut ديالنا هو هذاك. هادشي اللي كاين. الدراري، قولوا لنا في les commentaires الراي ديالكم، شنو خاصو يتبدل باش نقدروا نمشيو ابعد نقطه؟ حنا ديما موجودين، les critiques، الملاحظات، اي حاجه، مرحبا بكم معنا كي ديما، كنخبيو لكم والو. انس، merci beaucoup خويا. ميرسي لك خويا نسيم، ميرسي ايوب، ميرسي انوي اللي استضفتنا اليوم. مرحبا. ما تنساوش الدراري انكم تابوناو هنا. تابوناو. الماتش الجاي، اللي بغى يتفرج في اجواء ها village انوي محلول، اجواء كتكون خيالية عائليه، كلشي هو هذاك. تهلاو في راسكم الدراري وديما مغرب.